مقيرط معسل للقلب ويدوب في الفم. نخلط جوج كيسان سميد متوسط مع كاس ديال الفرينة ومغرف ديال الملح، نحركهم مليح. من بعد نروح نحط عليهم كاس سمن دايب وبارد، نزيد عليها كاس ديال المزهر، نحركهم مليح ونخليهم يرتاحوا. هنا ما تنخلعوش، العجينة تخرج لكم بزاف طرية، خلوها نص ساعة وولوا ليها تلقاوها بهذا القوام. نشكلهم كويرات صغار باش يسهل لي في الخدمة، نغطيهم ونبدا نخدم بالوحدة. نشكل حربوش ونثقبو في الوسط، نحط له التمر ومن بعد نخدمو كيما هاك ونقطعهم مقيرطات صغار. نخدم كامل الكمية ديالي باش نبدا نطيبهم كامل على ضربه في كاسرونه. نكون حطيت الزيت يسخن ونقلب كميات صغار وغير يطيبوا لي نعسلهم في عسل تكون سخونة. هذا هو الشكل النهائي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. انا زينتهم بالجلجلان، بصحة والراحة.